السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هيا وينكم أصدقائي الترجيين؟ كالعادة جبنا لكم أخبار جديدة وأخبار حصرية إن شاء الله. ما تنساوش أصدقائي الناس كلها نعملوا هيك ال j'aime باش نوصلوا الحلقة للترجيين كلها، واشتركوا معنا أصدقائي في القناة باش تشجعوني باش نعمل لكم أكثر فيديوهات. وهكا نبداو الحلقة متاعنا اليوم باش نعملوا تحليلات على مباراة الترجي الرياضي ونجم المتلوي. اليوم باش نحكيو في برشا حاجات صارت في المقابلة إن شاء الله. وهكا نبداو الحلقة متاعنا، بسم الله الرحمن الرحيم. وكما شفنا أصدقائي في الشوط الأول فمة الترجي قبل الضغط متاع المتلوي، فمة واحد فريق حل لعب، فمة كما شفنا فمة يعني عماد بن يونس كما نقولوا ما خافش من الترجي ولا حاجة، فمة لعب يعني كما نقولوا الكورة للكورة، فمة وهاجم الترجي بالكدا. الترجي في ال mi-temps الأول أصدقائي قبل برشا لعب، فمة واحد وكي العادة فما هذاك الهدف اللي صار التسلل هذاك متاع نجم المتلوي كان يقلب اللقاء، فهمت واحد نحن الحسنة الباهية، فهمت كيما نقولوا اللي ماركينا في 30 ثانية، فهمت أسرع هدف في البطولة والكاس يظل هذا الهدف هذا متاع حسام تقا، فهمت هذا هو كما نقولوا اللي حل الشبكة للترجي كما نقولوا، خلى الترجي تلعب مرتاحة شوية، فهمت في ال mi-temps الأولاني. وباش نرجعوا شوية للاخطاء كيما نقولوا الهدف اللي جا تسلل هذاك كي العادة ديما عندنا شكون السبب نتاعو، فهمت كان تبعوا اللقطة مليح، فهمت تشوفوا يعني سي ياسين مرياح كالعادة بالاخطاء نتاعو، فهمت البديهيه، فهمت ديما يعمل لنا فهمت المشاكل في الدفاع، فهمت واحد هذا، فهمت كيما نقولوا هذا من الجوارات اللي كيما نقولوا يلزموا يمشي على روحه، و ça y est هو déjà اخر العقد نتاعو ça y est برشا جوارات راهي باش تمشي على روحها اصدقائي. بالنسبة للناس اللي سالتني على الانتدابات والمدربين واحد راهو كل شيء واقف في الترجي، هذه معلومة باش نوصلها لكم أصدقائي، راهو كل شيء واقف في الترجي، ما تسمعوا حتى كلام حد، هاو فلان على دار الترجي، هاو فلتان على دار الترجي. هي تو الترجي هيك شفتوها، يعني رياض بنور خرج البارح فهمت وقاعد في موزايك اف ام وفهمت وعطى الاستقالة نتاعو، يعني فهمت وقاعد تو الترجي في مرحلة كما نقولوا صعيبة، فهمت في مرحلة حاسمة إن شاء الله، باش كما نقولوا نجيبوا دماء جديدة للفريق ونجيبوا وان شاء الله يكونوا ضد كفاءة عالية ويفيدوا الترجي. هذيك هي شنو مش فايدة، فهمت تجيب الاسامي فهمت فلان وفلتان فهمت وواحد وبعد في الاخر فهمت يعني ما فماش يعني كما نقولوا اضافة، فهمت واحد ما ينكرش الفضل. ما نحن في عهدك رياض بنور فهمت هزينا زوج Champions League، هزينا فهمت برشا بطولات، فهمت يعني ما ينكرش الفضل. يعني فما ناس يعني كما نقولوا مع عدد السنوات في الترجي قاعدة ما عندها ما تعمل، خدمت على رواحها فهمت واحد، ونحن راه مش نصفقوا ولا حاجة، نحطوا في كل حاجة في بلاصتها، فهمت يعني رياض بنور خدم الترجي ولا نحن غالطين أصدقائي، فهمت واحد هزينا معاه برشا كؤوس برشا ألقاب، فهمت واحد وكما نقولوا هذيك فترة ومشات على روحها، فهمت إن شاء الله ربي يوجهه خير هو، فهمت وإن شاء الله فهمت والترجي كما نقولوا راهي ما تخف على حتى مسؤول. الترجي قلناها قبل فهمتوا ونزيد نعاودوا نقولوها، الترجي راهي ملك جمهورها. ونكملوا في تحليل المقابلة كما شفنا يعني فهمت عماد بن يونس عمل الضغط العالي على الترجي في ال mi-temps الأول، وهذاك كما حكينا فهمت على الهدف تاع حسام تقارة وقلب الموازين وكله، فهمت كما نقولوا بلغتنا العامة فش العجالي المتلوي، فهمت واحد داخلة سخونة فهمت تاك تاك كلات بونتو فهمت direct كما نقولوا دخل الشك في جوارات المتلوي، فهمت وواعدوا مع الهدف هذاك، فهمت وواعدوا لكن يعطيهم الصحة وما حاولوا باش يرجعوا ورجعوا، فهمت وواعد في خطأ نغزر أنا من ياسين مرياح كالعادة، ولكن فهمت وواعد سيطرة فهمت يعني كما نقولوا عقيمة للنجم المتلوي على الترجي، فهمت وواعد الترجي كان لعب على برشا هجومات معاكسة، فهمت وواعد كما شفنا فهمت الهدف الأولاني فهمت عن طريق يعني كما نقولوا ديارا خرج على اليسار، فهمت تاك باش تعرفوا قيمة ديارا، فهمت واحد وهكا شفتوا انا راني فما joueur فهمت بصراحة علاش ديما ما نشوفوش يعني وين يهبط يمركي خويا يخدم في خدمته خويا اشرف الجبري شوفوه من اللي بدات ال saison في البارتيات اللي لعبهم الكل فهمت مع الترجي presque فهمت يعني كما نقولوا ما ماركا فيهم يعني فهمت اشرف الجبري محلل خبزته ويخدم بيه خير من دانو. انا بصراحة يطير يهرب في الاهداف يهرب دانو خويا بصراحة دانو انا نغزلها راهي صفقة فاشلة اصدقائي. وهكا كملنا مع ال mi-temps الاولاني فهمت واحد نشوفوا في ال mi-temps الثاني اصدقائي. في ال mi-temps الثاني عبارة يعني لعبنا نفس الواحد، الترجي عمل سيطرة لكن مش طويلة، فهمت، في اللقاء في الشوط الثاني، فهمت. شفنا، فهمت، الهدفين اللي ماركاه، فهمت، كسيلة ابو عالية، فهمت، واللي ماركاه اشرف الجبري، فهمت، يعطيهم الصحة، فهمت، الزوز، فهمت. كسيلة ابو عالية كي شفتوه يعني نغزلو بصراحة، انتم كان تشوفوه اصدقائي يعني في قيمة الترجي، فهمت، انا يقعد، فهمت، انا بصراحة ما نجمش نعطيه يعني تقييمه كامل، فهمت. تو ماركي 9 اهداف يعني، فهمت، ما بين بطولة وكأس يعني، فهمت، سي بوعالية، فهمت، ومش لكن تحسوا في لعبه ناقص ناقص، فهمت، تفكروا كرة فيسا، فهمت، عنده باسات غالطة، فهمت. هذا هو كان رايي انا اصدقائي، نستنى الاراء نتاعكم في les commentaires. وهكا كما نقولوا كملنا مع تحليل المقابله. اقعدوا معنا اصدقائي، عندنا برشا اخبار ان شاء الله تهم الترجيين. ما تنساوش اصدقائي كما قلت لكم نعملوا ك j'aime باش نوصلوا الحلقة للترجيين كلها، واشتركوا معنا اصدقائي في القناه، راهو الاشتراك gratuit، هذيك abonner تشوفوا فيها هذيك تنزل عليها، فهمت، تولي مشترك معنا. كان عجبتك الحلقة خويا اقعد تفرج، ما عجبتكش الحلقه، فهمت، خاطر ديما عندي راهو الاخبار ان شاء الله. ديما انا راني كل ما نعمل حلقة لازم عندي الاخبار ال vrai والاخبار الجديده، فهمت، اللي تهم احباء الترجي. وان شاء الله خويا نشوفكم، فهمت، اشتركتوا معنا في القناه، وهكا نمشيو كالعادة نشوفوا موضوع اخر. هيا أصدقائي الترجيين، باش نعملوا لفتة فنية، فهمت، على المدرب المؤقت، فهمت، باراكوني، فهمت. السيد بصراحة نغزله شابو ليه، فهمت، السيد معبي كورة، يعرف شو يعمل، فهمت، وقاعد قبل كنا فما برشا جمل تكتيكية ماناش قاعدين نشوفوا فيها سواء مع الكنزاري ولا مع باتريس بوميل، فهمت. السيد هذا، فهمت، حرك الترجي، فهمت، ولا تحس الترجي فما تكتيك واضح، فهمت، يعني فما بصمة نتاع مدرب، ولو انه يعني كما نقولوا ما خاضش برشا لقاءات، فهمت، مع الترجي. السيد بصراحة، فهمت، انا نراه من واحد من الناس خويا خليه الراجل يخدم على روحه. يوجد كما نقولوا يوجد في النار كما لا يوجد في البحر، فهمتك المثل كيفاش نقولوا، راهو ما تعرفش عليه، فهمت. معين الشعباني ياك العام، فهمت، يعني بقى في الترجي، فهمت، كان مساعد خالد بن يحيى، ياك شفتوه يعني خرج خالد بن يحيى في الربع نهائي رابطة الأبطال، وكمل معين شعباني هز رابطة الأبطال وزيد عاود بها العام اللي بعده. يعني ما تعرفش عليها، راهو السيد نجم يكون مقسم خويا في الترجي، ما تعرفش عليها خويا. أنا واحد من الناس نشجع باش السيد هذا يقعد في الترجي، ونستنى آرائكم أصدقائي في les commentaires. ونشوفوا بصراحة الحسنة الوحيدة اللي بقات في الترجي كما نقولوا claire وواضحة، فهمت، ويخدم بقلبه وربه. يودي شخت عليه بصراحة، هزك الورقة، فهمت، في يديه ومن هنا وما غادي تقول عليه مورينو، فهمت، واحد يدرب في الترجي. باهي خويا، ان شاء الله مبروك للترجي، فهمت، اليوم على الانتصار اللي قمنا به مع نجم المتلوي، فهمت. واعد كما نقولوا هذه هدية باراكوني للجماهير، فهمت، بعد النكسات اللي شفناها، فهمت، مع سي باتريس بوميل. وهكا كملنا مع الموضوع مع باراكوني. نستنى الاراء نتاعكم وتحليلاتكم في les commentaires اصدقائي. نمشيو كالعادة نشوفوا موضوع اخر. هيا أصدقائي الترجيين، باش نحكيو مع بعضنا في الموضوع، فهمت، واحد فما vocal قاعد يدور، فهمت، واحد حكى يعني سي حمدي المدب على كيما نقولوا على الجماهير الترجية كيفاش يعني تجاوزت حدودها. بصراحة فما برشا جماهير، فهمت، يعني كيما نقولوا حكاو برشا كلام خايب قالك على المسؤولين في الترجي، فهمت، واحد وهذا شيء كيما نقولوا منافي للأخلاق جماهير الترجي. وقال بصراحة، فهمت، يعني تعب الراجل يعني، فهمت، واحد أنا، فهمت، بصراحة شفت برشا تقدم في عهد حمدي المدب، فهمت، هزينا معاه برشا ألقاب وتيتروات، وماذا بيا كمشجع، فهمت، للترجي يقعد خويا على رأس الترجي، فهمت، واحد وكما نقولوا هكا الناس الكل قالت رياض بنور ما هكا مشي على روحه، فهمت، برشا هايك باتريس بوميل المدرب مشي على روحه، يزيد المنصوري ماشي على روحه، فهمت، يعني هكا عبارة الإدارة، فهمت، باش تعاود من جديد. فما برشا أسماء مرشحة كيما شكري الواعر، بادين التلمساني، فهمت، زياد التلمساني، فهمت، هذوما هم أسماء مرشحة راهي باش تكون يعني كيما نقولوا في خلافة اللي مشاو رياض بنور والطبيب وواعد. فما يعني كما نقولوا فما جون جاك تيزيه زاد، فما راهو كما نقولوا يعني مطلوب من جماهير الترجي. هذاك هي شنو الحكاية اللي نحكوا فيها اصدقائي. وهكا كملنا مع موضوع سي حمدي المدب. ماذا بينا، فهمت، يعني كما نقولوا نطيحوا شوية اصدقائي، ماذا مسؤولين يعني جاهم وقت كما نقولوا عطاو بالكدا للترجي، ما تجيش يعني كما نقولوا حتى يعني هكا خرج مشى على روحه الاهانات والحكاية هذيا. نحن كما نقولوا اعلى رانا اعلى من باش كما نقولوا نطيحوا قدر العباد. نحن رانا juste باش ننقدوا انسان رانا ننقدوا، فهمت، في مصلحة الجمعيه، فهمت، وما نحاولوش يعني كما نقولوا ننقدوا في الانسان يعني فنيا برك، مانيش يعني قاصدين العبد. كشخص. انا واحد من الناس انا نحكي، انا ما نقصدش العباد كاشخاص ولا كيما نقولوا نوصل نمس بانسان، فهمت؟ واحد انا ننقد كيما نقولوا شنو يعني العمل نتاعو، فهمت؟ في الادارة ولا في ال terrain ك joueur، فهمت؟ هكاك كملنا مع اصدقائي الترجيين الموضوع هذا. نمشيو كالعادة نشوفوا موضوع اخر. هيا أصدقائي الترجيين، باش نعملوا طلة على الموضوع الأخراني إن شاء الله في الحلقة بتاعنا، فهمت؟ واحد كما قاعدين نشوفوا الترجي يترشح إلى ربع نهائي كأس تونس رسميا إن شاء الله، فهمت؟ واحد إن شاء الله خويا ديما في الانتصارات، وإن شاء الله نعاودوا نتقابلوا نحن ونادي الجارة، فهمت؟ واحد في السوبر وتوضح برشا مسائل، فهمت؟ واحد وقول لهم الانتصار اللي جاكم، فهمت؟ واحد راه هذاك، فهمت؟ جت صدفة، فهمت؟ واحد صدفة من الصدف اللي تصير مرة في كل 50 سنة، فهمت؟ واحد ما تنساوش سيطرة الترجي 71 سنة، سيطرة كاملة للترجي، فهمت؟ واحد déjà تشوفوا من 2015 حتى ل 2026، فهمت؟ الكؤوس يعني كي عبارة، فهمت، واحد شرى 100 جرام لوز لقى فيهم كعبتين حمص، فهمت؟ يعني مرة l'Étoile ومرة الافريقي في مدة 11 سنة. وان شاء الله خويا من حسن الى احسن الترجي الرياضي التونسي. وهكا كملنا الحلقة نتاعنا اصدقائي. كما قلت لكم اصدقائي، اشتركوا معنا في القناه، ترى الاشتراك gratuit اصدقائي، ونعملوا هكا j'aime باش نوصلوا الحلقة للترجيين كلها. وهكا نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.